السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخوتي خواتاتي. يعني شحال هادي ما عمرني ما درت لكم فيديو، سمحوا لي حيت عندي بزاف ديال التخربيق من ما كندير في هاد الفترة هادي. المهم كنت سبقت درت لكم واحد التصويره ديال واحد الكابلاج اندستريال في الانستغرام، وقلت لكم واش بغيتو نشرح لكم كيفاش كيخدم هذاك الشيء. كاين نسبة الناس اللي قالوا لي اييه زيد شرح لينا. آه، قلت يلا زيد نشرح لكم، ولكن خاصنا نبداو اولا بالالكتريسيتي دوميستيك ولا الالكتريسيتي ديال الدار. خاصنا اولا نفهموا الالكتريسيتي ديال الدار قبل ما نمشيو للالكتريسيتي اندستريال. المهم عندنا هنايا ان تابلو ديليكتريسيتي ديال هاد الدار اللي انا كنسكن فيها انا شخصيا. وعندنا هنايا اولا لو كونتور الكتريك. هذا دابا الدور ديالو كيحسب لك كميه ديال استهلاك الطاقه. بحال انا هنايا استهلكت 769 كيلو وات بازي، يعني نورمالمون هادشي استهلكت الا ما كنتش غلط. وعندنا هذا هو الديجونكتور جينيرال. هاد الديجونكتور جينيرال هو اللي كديروا لينا الشركه ديال الضوء. حنا مشتركين مع شركه انجي كمثال. عندنا هنايا ديجونكتور ديفيرونسيال. هاد الديجونكتور ديفيرونسيال يعني عندنا هنا في هذا المثال هذا عندنا واحد، يعني انا فتح لكم هادشي كاع، فتح لكم وبغيت نقول لكم اي واحد، يعني انا ما مسؤولش على اي واحد باغي يجي يدير هاد المانيب اللي غادي ندير. حيت يعني كتريسكي راسك وحياتك. يعني يمكن يكون هنا شي كابل مطلق ولا شي حاجه، يعني كتريسكي راسك وحياتك. انا ماشي مشكل حيت ديجا دوزت لابيليتاسيون بي ان في. Du coup, je sais comment manipuler le truc, quoi. Hop, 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 hop là. Hop. Voilà, tout à fait. Hop. Ah ouais, c'est pas grave. Hop. واخا عندنا هنايا ديجونكتور ديفيرونسيال. هو الديجونكتور ديفيرونسيال هذا كيحمينا من لي كور سيركوي. يعني تخيل دابا الا كان في الدار ديالك واحد الكور سيركوي، يعني هذاك الشيء كيريسكي لك واحد الحريق في الدار. وهذا المسؤوليه ديالته هو بانه ملي كيديتيكتي 30 ميل امبير ديال الكور سيركوي كيطفي ديريكتومون كيطفي ديريكتومون الالكتريسيتي اللي كاينه في الدار. وهنا عندنا هنا واحد البوطون اللي سميتو تيست. انا ما بغيتش نكليكي عليه حيت البيسي ديالي كاين في الضو حاليا. يعني هاد البوطون تيست هو اللي كيخول لك بانك تيستي هاد الديجونكتور ديفيرونسيال، يعني باش تشوفوا واش باقي خدام ولا لا. ودابا انا الا كليكيت على هذا راه هاد الديجونكتور غادي تسد ليا. عندنا هنايا باقي كلشي هادو هما الديجونكتور. هوب، كلشي هادو هما الديجونكتور، وهادو هما دي تيلي ريبتور. هادو غادي نشرحوا لكم هادشي من بعد. يعني اولا نشوفوا لا بارتي ديال لي ديجونكتور. يعني كما كتشوفوا هنايا هنايا بزاف ديال البارتي ديال ديجونكتور. نشعل هذا، يعني عندنا هنايا هذا واحد ديجونكتور ديال سي 32 سي 20، وهنايا سي 16، عندنا هنايا سي 10. نورمالمون في لا نورم فرونسيز عندنا هنايا سي 10 و سي 16 اما كيكونوا دي لومب ولا دي بريز كوموندي. وعندنا هنايا لو سي 20 هو كيكون بريز électrique ما كيكونش كوموندي، هو directement accordé avec le disjoncteur. عندنا هنايا سي 32 هو ديال الفران الكتريك. يعني الفران الكتريك كيحتاج لواحد البويسونس كبيره، وهو كيحتاج سي 32 امبير. يعني سي 32 هنا كيقول لك لو كورون اللي هو اللي البرودوي نتا اللي بغيتي تستعملو كيحتاجو، يعني لا طونسيتي. قلنا هنايا سي 20 يعني 20 امبير، قلنا هنايا سي 16 امبير، هنايا سي 10 امبير. ويعني شرحت لكم كاع هاد لابارتي هذا. وعندنا هنايا وقيلا حتى انا نطفي حيت ما بقيتش كنستعملو شخصيا.
المهم ما كانش لنا سي دو. المهم بغيف كنقلب على واحد، حيت كاين حتى واحد ديجونكتور اللي هو سي دو اللي هو ديال لا في ام سي. لا في ام سي غادي نشرحوها لكم من بعد. المهم هو يعني واحد ان سورت دو فونتيلاتور اللي هو غادي ينقي لك الدار من الروائح الكريهه، كي بحال هذاك اللي كيكون في الطواليت، وكي بحال هذاك اللي كيكون في البيت ديال الدوش. وغادي ندوزو لي تيليريبتور. هاد لي تيليريبتور اش كيديروا؟ المهم غادي نشرحوا لكم دابا هذاك الشيء ديال التيليريبتور. هاد التيليريبتور هو كيطفي لك وكيشعل لك الضوء اللي كاين بالبوطون بوسوار. يعني عندي هنايا على سبيل المثال واحد لو بوطون بوسوار، كنكليكي عليه، يعني بوطون بوسوار غير كليكي عليه كيرجع عاوتاني تاني، وسوا كيشعل الضوء ولا كيطفي الضوء. شوفوا، غادي نكليكي على هذا البوطون بوسوار اللي كاين هنا، وهذا غادي يطيح. ها هو طاح، ها هو طلع، ها هو اب، ها هو شفتو، ها هو كدوري كاين تماك اب، ها هو يعني ما بغيتش حيت الدار مرونه، هذاك الشيء علاش ما بغيتش نصور لكم كاع هادشي. ويعني كنظن بانه هذاك الشيء اللي كاين في هذا الفيديو اليوم. يعني وفي الاخير ما تنساوش تشتركوا وديروا لنا لايك وسبسكرايب باش ديما نقدموا لكم الجديد ان شاء الله. و الله يعاون.